يلا عاكف بدنا نروح. وانت كمان صرت جزء من هاي الخيانة. أنا مو حابب تكون هالشغلة بالزور يا عاكف، بس أنت بتعرف منيح. يلا يا شباب جيبوا. ما فيك تطالعني من هون إلا جثة ما فيها نفس. بالنظام الجديد انت مالك مطرح فيه يا عاكف، فلا تجبرني على هالشي هاد. لهون وبس يا عاكف، خلص انتهى كل شي. إذا أنا ما قلت انتهى ما بينتهي. كل شي عم يبدأ من جديد.